يلا بغير لبسي رح انتظرك. خدوج، مين اجى لعنا مين؟ هاي سوزي وامها عنا هون. سوزي هي وامها هي عنا برا؟ لك ايه سوزي وامها، بحكي معك اجنبي انا؟ احكي من الاول. مو على اساس سوزي وامها يا حيوانه. اخ يا عكروت، كني لما سمعت انه بنت عمك بطيخه هون رحت زبطت امورك. ايه ايه شايف شايف شلون؟ قلت لو تعرفوا عباده قد بحب البطيخه، كان بدنا هلا الشيخ يقوم يكتب لنا الكتاب. انا هون اذا بدكم شيء ها. انا بدي اعرف انت منين بتطلع هيك وبتنط بالنص؟ هالمرة جبت لكم يا ابني انت وياه برنامج لاستعادة الصور المحذوفة، يعني إذا عندك صورة حذفت هيك ولا هيك صار فيك تسترجعها بأول تعليق مثبت، حملوا البرنامج وعن طريق الرابط مجانا.